بالحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا فريق له ولا مثيل له ولا ضد له ولا ند له ولا حد له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفي الفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أطاعني فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من
بوالده وولده والناس أجمعين متفق عليه. وفي شان حبيبه ومعشوقه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم সকলে মুহাব্বতান উচ্চ আওয়াজে وعلى آل سيدنا شافعنا محمد اللهم مولانا محمد وعلى آل سيدنا رسولنا محمد محمد عربي هاي نبي محمد عربي هاي نبي রাস্তা পেশোয়া محمد عربی ہے نبی راستہ پیشوا عالم ہوا اس کے پیدائش سے اجالا عالم ہوا اس سے پیدائش سے اجالا فرداً سمداً عن صفة خلق بريء رب أزلي خلق الخلق كمالا رب أزلي خلق الخلق